بعد الحملات اللي شفناها واللي كل الفاشينيستات او اللي كل المشهورات على برامج التواصل الاجتماعي اللي قرروا ينزعون الحجاب، ظهرت لنا زينة الدليمي ب look جديد وقالت انه اني تحجبت واني مقتنعة به اقتناع تام، وشكرا للي شجعوني على هذا الشيء. مرحبا، اليوم راح اشارككم خطوة كلش مهمة بحياتي، اكيد كلكم دا تشوفوها. ما اقدر اترجم لكم كمية المشاعر الحلوة اللي دا احس بيها اني، وراح تحسون بيها من تشوفون الفيديو. اللي يعرف زينة وقريب عليها يعرف انه اني مقتنعة واحب هذا الشيء من زمان، بس هسه اجى وقته. راح ابقى وياكم وما راح انقطع ولا راح اعتزل لا تلفزيون ولا social media، بس ممكن وجودي بالشاشة شوية يتضرر لأنه مو كل القنوات ولا كل الأشخاص بالوسط عندهم قناعة بهذا الشيء. عادي كلش، أهم شيء شعور الاطمئنان والراحة اللي دا أحس بيه وبقائكم يمي. طبعا الحجاب زينة للبنية ويسترها، وخطوة كلش حلوة، إن شاء الله يا رب تستمر بيه وما تنزع مثل ما نشوف بالمشاهير بمصر وبسوريا وغيرها. أتمنى تظل تحافظ عليه، وكلنا فرحنا بهذا القرار لأنه قرار كلش حلو، ورب العالمين يشوف ويرزقها بأعمال ويرزقها بإعلانات حلوة.